السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على كل متابعيني وكل اللي بيتابعوني. زي ما مكتوب في الفيديو النهاردة هدلعهم وهعمل لهم المشروبات الشتوية. أول حاجة طبعا في الشتاء أول ما بنقول الجو برد بيبقى لازم حمص الشام. فطبعا انا عشان حمص الشام عملته معاكم قبل كده، فانا هقول لكم بس الطريقه وانا هعمله. وعندي القمح طبعا، البليله في الشتاء دي يا جماعه بتبقى جميله جدا جدا. وهنكمل بقى بقيه المشروبات التانية احنا ما عملناهاش مع بعض، بس هوريكم هنعمل ايه النهارده. مشروبات دافيه حلوه جميله جدا تنفع في الشتاء، هتبقى حلوه قوي وتغيير، وهتبقى لمه حلوه كده في السهره بالليل. اول حاجه الحمص يا جماعه انا هاخده هسلقه وهفرم طماطم. طبعا لازم بسلق الحمص كويس قوي لغايه لما خلاص بيستوي حوالي 80 او 90%، وبعد كده بنزل بالطماطم. وقبل ما بقفل على الحمص حوالي ب10 دقايق بنزل بالكمون والملح والثوم، وبيبقى كده الحمص عندي جاهز. وكمان عندي هنا القمح هعمله بردك بليلة. كل اللي انا بعمله يا جماعة اهم خطوة بتسهل عليك الموضوع كله النقع. طول ما انت نقع الحاجات دي كويس جدا وقت كفاية بتسهل عليك السوا جدا. انا هنا القمح بردك نقعاه، هاخده على مية تكون بتغلي وهسيبه خالص براحته خالص على نار هادية لحد ما بيديني بليلة. وعملته قبل كده معاكم وطلع في منتهى الجمال. هبتدي بقى دلوقتي بعد ما احط الحمص والبليلة على النار نبتدي مع بعض ونشوف اول مشروب ممكن هنعمله دلوقتي مع بعض ايه. تاني حاجة يا جماعة هنعملها مع بعض، انا عندي هنا حلتين فيهم لبن، وفي كل حلة كوبايتين من اللبن، واللبن ده متحلي يا جماعة ضايفة عليه السكر. وعندي هنا كوبايتين من النشا، كوبايه فيها نشا عاديه ما ضفتش على اي حاجه عليها، وكوبايه تانية نشا بس ضايفه عليها كاكاو. هعمل هنا مهلبيه بيضه لون ابيض عادي، وهنا مهلبيه بالشوكولاته. اقول بسم الله. اول ما اللبن يا جماعه يبتدي يسخن معايا هبتدي انزل بالنشا بتاعي كده بالراحه وتقليب مستمر، عشان اول ما بنزل بالنشا واللبن سخن بيبتدي يتقل معايا اهو كده يا جماعه، في ثواني بتتقل وبتبقى جميله جدا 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 اهو كده يا جماعه. والناحيه التانية هناخد بردك النشا اللي هي بالكاكاو وهننزل بيها هنا وهنضيفها وتقليب مستمر لحد بردك ما تتقل معانا. وهنعمل الاشكال بتاعتها هتبقى مختلفة، ممكن سادة، ممكن بالشوكولاتة، ممكن طبق هيبقى ضايفين الاتنين مع بعض، بحيث ان احنا لو في حد عايز النوعين يبقوا الاتنين في طبق واحد بردك. وهتبقى كده خلصت خلاص يا جماعه، هي يا دوبك بس تبتدي تغلي وهيبقى كده استوت خلاص معايا. طريقه بقى التقديم علشان خاطر تبقى طريقه مختلفه وحلوه، لو انا عايزه اشكل الطبق هيبقى نصين. انا عندي هنا شفشق ميه حطيت فيه المهلبيه البيضه، وشفشق تاني حطيت المهلبيه اللي هي بالشوكولاته. ولو عايزه الطبق معايا هيبقى لونين هعمل كده يا جماعه، هجيب واحد يمين وواحد شمال وهبتدي انزل بالاتنين كده مع بعض بالشكل ده. كده انا بقسم الطبق لنصين، وكده اول ما هينشف او اول ما هيبتدي يجمد هيدينا الشكل الجمالي الحلو ده. يبقى لو في حد عايز المهلبيه بالشوكولاته وساده الاتنين في طبق واحد هيبقى ده كده الشكل. وهنا عندي شكل هعمله ساده خالص، وهنا يا جماعه شكل هعمله بالشوكولاته. طريقه التقديم بحيث ان احنا يعني نخلي ولادنا يقبلوا على الحاجات الحلوه دي، وحاجات في نفس الوقت تبقى مغذيه وضامنين نظافتها لان احنا عاملينها بايدينا.
احسن طبعا من الحاجات اللي هم بيحبوا ياكلوها في الشارع او في المطاعم. دي كانت معانا كده المهلبية. نعمل حاجة تانية هتبقى حلوة جدا بردك للسهرة بالليل، مشروبات بتبقى دافية وحلوة. نشوف الصنف التاني او النوع التاني اللي هيبقى معانا ايه. والصنف اللي بعد كده يا جماعة اللي هنعمله مع بعض، هنعمل السحلب. بردك مشروب حلو جدا في الشتاء، جميل جدا وبيدفي ومغذي جدا. وهنعمل مع بعض الكاستر. هيبقوا بردك حاجة مع الحاجات الحلوة اللي احنا عاملينها دي، هيبقى جميل جدا. نبتدي بردك مع بعض ونعمله بحيث يبقى عندي تشكيلة حلوة جدا من المشروبات او الحاجات الحلوة اللي نخلي ولادنا تقبل عليها. يا جماعة مش عايزين ولادنا يختاروا اي حاجة من بره. يعني كل حاجة ممكن تقدري تعمليها في البيت هتبقى سهلة وبسيطة جدا، بإمكانيات بسيطة متوفرة في كل بيت، وفي نفس الوقت مش مكلفة خالص. نبتدي مع بعض نعمل السحلب ونعمل بردك الكاستر بطريقة سهلة قوي. هنا يا جماعة عندي حلتين، كل واحدة فيها حوالي كوبايتين من اللبن. واهم حاجة اللبن يا جماعة يبقى متحلي، هيديكي نتيجة حلوة جدا، وهتبقي ضامنة السكر بتاعه مظبوط ازاي. وزي ما اتفقنا اي حاجة عبارة عن نشا دوبيها في نص كوباية مية وانزلي بيها علشان يبقى الموضوع خفيف معاكي ومش هيكلكع ولا اي حاجة. غير طبعا لما تضيفي البودرة على اللبن على طول. هنضيف كده اهوت الكاستر على اللبن وتقليب مستمر كده يا جماعة لحد ما هيتقل معانا وهيبتدي يغلي، يبقى كده بردك خلص معانا. وهنا عندي بردك السحلب دوبناه بالشكل دوت، وهنبتدي بردك ننزل معاه بيه كده اهوت على اللبن. هنضمن يا جماعة النتيجة في التدويب الحاجة كده اهوت هيبقى حلو معانا، مش هتلاقي اي كلكعة في اللبن. سحلب او كاستر او مهلبية او اي نوع فيه اي نشا، الطريقة دي بتبقى اسهل طريقة، هتضمني ان مفيش حاجة هتبقى مكلكعة معاكي. هيبقى كده تقليب مستمر لغاية ما يغلي معايا. وعندي هنا كمان حاجة حلوة جدا يا جماعة، بردك حلوة جدا في فصل الشتاء، بتبقى حلوة جدا ومغذية وميقي، بنشربها تملي في الاسبوع. بس طبعا ممكن مش هتقول لا لو عملناها دلوقتي في الشتاء. عندي هنا دي المغات يا جماعة، هنا معلقتين من المغات، وعندي معلقة من السمنة البلدي. حطيتها كده يا جماعة في حلة، وهبتدي اول ما هتسيح هبتدي انزل بمعلقتين المغات بتوعي، وهقلب تقليب مستمر لحد ما احس ان المغات اندمجت خلاص مع السمنه بالشكل كده ده يا جماعه. وكده هيبقى اول ما خلاص نبتدي يسخن كده خلاص هيبقى استوى كده معانا. هنبتدي ننزل بقى بالميه ونقلب على طول تقليب مستمر يا جماعه علشان ما تكلكعش معانا. هتبقى كده لحد ما نضمن ان هي خلاص سخنت معانا، وهتبتدي بردك تتقل وهتبقى بردك كده جاهزه معانا. بعد كده يا جماعة عندنا المشروب الشوكولاتة اللي ممكن يتقدم سخن او بارد. احنا عندنا هنا كوباية من اللبن، ضفنا عليها معلقة كبيرة من الكاكاو. اللبن ممكن تخليه دافي سخن يعني، او ممكن تخليه بارد. يعني المشروب دوت طبعا حسب الرغبة انت تحبيه او ولادك بيحبوه سخن او بارد. هنا عندنا كوباية اللبن، وعندنا هنا يا جماعة صوص الشوكولاتة. نعمل بردك حاجة كده تخلي ولادنا يقبلوا على المشروب دوت، بحيث ان هو مغذي جدا وفيه طاقة حلوة قوي. هجيب عندي كوباية فاضية اللي هقدم فيها،
هعمل بس كده اشكال بحيث اني هيبقى حاجة الولاد هيحبوها. اهو شكل كده يا جماعة، اي شكل عشوائي في الكوباية هيبقى بالشكل ده كده. وبعد كده هاخد مشروب الكاكاو بتاعي دوت وهضيفه هنا. وهيبقى يا جماعة ده كده شكله طبعا شكل حلو جدا، هيبقى بالشكل دوت كده يا جماعة. احسن كمان 100 مرة من اللي ولادك بيشربوه بره. ده لبن مش مبستر او لبن معلب، لا ده لبن كامل الدسم، هيبقى حاجة مغذية جدا لولادك. وهيبقى ده كده معانا. وبكده يا جماعة يبقى خلصنا الانواع اللي معانا، وكانت تشكيلة حلوة جدا جدا. اختاري منها اللي ولادك يحبوه واللي انتي هتلاقيه سريع ومش هيبقى مجهود ولا وقت معاكي. عملنا مع بعض المغات، طبعا مشروب حلو جدا جدا، بيبقى في السبوع بس مفيش اي مشكلة يا جماعة. لو في الشتاء وفي الاجواء ديت بيبقى مشروب حلو جدا جدا. وعملنا السحلب، طبعا ده المشروب الاساسي في الشتاء. وعملنا الهوت شوكليت، ممكن تعمليه سخن او بارد. وكان معانا حمص الشام، طبعا احنا عملناه مع بعض قبل كده في القناة، فعملته النهاردة بردك بنفس الطريقة. سلقنا الحمص وضفنا الطماطم، وفي الاخر خالص ضفنا عليهم معلقة الثوم ومعلقة الكمون ومعلقة الشطة والملح في الاخر خالص علشان خاطر نحافظ على القشرة بتاعته. وعملنا مع بعض الكاسترد والمهلبية. طبعا المهلبية بيبقى ليها اشكال طبعا نقدر نقدمها، ممكن تقدميها نصين كده، او تبقى سادة او بالشوكولاتة او بالفراولة. انتي ابدعي في الاطعمة والحاجات دي كلها. وكان معانا بردك طبق البليلة الحلو قوي ده. احنا نقعنا القمح مع بعض ومية سخنة ونزلت بالقمح وما عملتش فيها اي حاجة يا جماعة. بعد ما استوت وبقت كده نضيف بقى السكر، نضيف عسل ابيض مع اللبن، هيبقى حاجة قيمة غذائية حلوة جدا جدا. وبكده الفيديو بتاعنا خلص، يا رب يعجبكم ويا ريت تجربوا منه الوصفات ديت. واللي يعجبه الفيديو يا ريت ما ينسناش في اللايك ويشير الفيديو، واللي لسه ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس علشان يوصلوا مننا كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.